حطيت بصل، حطيت طرف تاع فخد، ومن هذيك نحط les boulettes. حندير بطاطا مرقه، اي حبيتي حتى ما ديري فيها هاك برك ديري. نقلعها مليح، قليتها مليح مع الدجاج هذاك. حطيت معدنوس، كركم، ملح، فلفل كحل. بعد ما تخلات نمرقها بالماء سخون. لو عندك زيتون اخضر حطي، انا ما عنديش فضلي، ممكن نحط لها كعبة زيتون كحل، هذا بنة. يعني هكا الماء كافي تجيك ملبية. نزيد لها des boulettes تاع اللحم. هنا راح ندير صينية تاع قطايف السهرة. تحت الكرسي يعني. ما شاء الله. البرتقال فيه، وحطيت la yaourt هادي زدتلها، وال croquant تاعنا جا ما شاء الله. انا حبيت نحمرو يجي مليح حاط. عصير فراولة. نزيدو بعد شوية يوغ، حطيتو شوية سكر. نزيدو زوج كعبات برتقال. انا عملت هذا ال papier، حندير مرايات احسن. انا عندي معجون، المعجون هذا انا درته في بيتي، داك اللي تربى نحطه في النص ونحطه يطيب. ان شاء الله يبان لكم. نعمل هكا ساهل، يعني كنت راح ندير هكا بركة، ومن بعد كي نطيب على الاخر نغطس النص هذا الشوكولا في ال gaufrette. ممكن ندير لكان la pâte ياس، ندير منه، ندير بلاده وندير الاخر ونشوف. انا ندير بهادي. اي اداة عندك. حطها في الكيسات هاك تجيك سهلة. تحاولي دخلي هكا تقداها وتحطي. تحبي ديري لا تدهنها على جنب الصفار البيض، تحبي كي يطيب تعمليه ولا تحطيه يطيب معاه. هذا هو، هاو يبانلك. ما تعمريش خاطر يولي يطيح على الجناب. نزيد ندير معاكم واحدة أخرى سهلة يعني. تجيك هكا سهلة. قطع لي هكا شفتها في الزبدة. نعاود نعدلها، لازم بالعقل. تحبي تعملها في يدك ومن بعد تحطيها ولا كيما تحبي، المهم ساهلة المرايات. ما تغطسها هكا في البيض وديرها فمها هذاك السمسم، ولا تخليها هكا عادي. انا في الزيت هذه نعوضها احسن. مادام فزدت على الاول لازم تتعود هكذا. اللهم تقبل منا يا رب، اسألك العفو والعافية يا ربي. ديري بالأداة هذه من الأول بالخشينة، صح تسهل عليك العمل. ها كيما عملت على الأول أسهل حاجة، خاطر كي تبقاي ديري العجينة راح تكسريها. نقعد نحطها هنا ونحاول نقدها برك، شتي اسهل. دخلي شوية جناب والفم تحت هذا ما تعدليهم، ونحط فيها قليل من هذه جاتني كبيرة، نعملها شوية، ما حبيتش نكتر، كي يزيد يطيب تحطيه في صحن تزيدي المربى خاطر هو يفيض. طاب ما شاء الله، كي الغريبة. بعد تعملي شوية تاع مزهر وتعملي له بال sucre glace، ونكمل الكمية دي هذيك الكمية نعملها هك هاك. دركم كملتو بس نحطو يطيب. كملت هذا بعد نزينو. الحمد لله ما فزتش، قعدت حاكم ديك la forme ما شاء الله. أنا طيبت القطر. هي باردة القطر سخون ولا العكس؟ بيتشو هذه تحلية تاع عصير فراولة. نزيدو بعد شوية يوغ، حطيتو شوية سكر. نزيدو زوج كعبات برتقال. تحت الكرسي يعني. ما شاء الله. البرتقال فيه، وحطيت لا ياغورت هادي زدتلها وال croquant تاعنا جا ما شاء الله. انا حبيت نحمرو يجي مليح. حاط انا زدت les boulettes تاع اللحم، حطيت الزيتون، زدتلها شوية ما حطيت لهنا ما بين ما دبات، حطها طيب. لا ما نحطلهاش طماطم، نخليها بيضة. هذه شوربة فريك هذه نسخنها برك. صينية ياسر في نفس الصينية بعد نحلها وندهنها. طيب هذه تاع. Pâtisserie تجي ما شاء الله، مش كيما تاع طرية جديده. كما تشوف فيها معقدة لحد شي. نزيد مثلا شوية لي من فوق. شرب لي الزبدة خاطر درت ياسر، غادي نديرها من فوق. نجيب صحن. ندير من فوق نخليها لهنا. نحيها شوية زيت. فباش راح نحط فوق هذا المكسرات. نغسل يدينا ونودي ها كيما شريت انا، شريت كيلو هذا الطل، خبيت الاخر في ال congélateur، وهذا جديد خليته على جنب. انا عندي زوز مرحي، وانتي واش حبيتي؟ حبيتي تحطي فول سوداني حطي. وش برك شوي زين. اللهم تقبل منا يا رب، اللهم اعتق رقابنا من النار يا رب، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب، اللهم انا نحتسب الاجر. كل امر يعني في بيتك تخدمي تدعي ربي ان شاء الله. اللهم انك عفو تحب العفو عنا يا رب، اللهم اعتق رقابنا من النار يا رب، وارحمنا واغفر لنا يا رب احنا وذرياتنا واهديهم الى طريق الصلاح يا الله يا رب. اصلح لنا ذرياتنا يا رب، انهم تاهوا مع تيار هاد الهواء تاع الدنيا، وردهم ردا جميلا إليك، رد شباب المسلمين يا رب ردا جميلا إليك. يا رب وتب عليهم يا رب، اصلح ذريتنا يا رب. هذه الصينية تاعي تاع القطايف، ما بين سخنت الشوربة ما يعني مازال قليل برك ويدم دام بإذن الله. عندي كعبات تاع لوز، عندي هذه جريبات راح نربيها. بصل. هذا طرف تاع فخد، ومع هذيك نحط des boulettes. حندير بطاطا مرقه، حبيتي حتى ما ديري فيها هاك برك ديري. نقلعها مليح، قليتها مليح مع الدجاج هذاك، حطيت معدنوس، كركم، ملح، فلفل كحل. بعد ما تقلات نمرقها بالماء سخون. لو عندك زيتون اخضر حطي، انا ما عنديش فضلي، ممكن نحط لها كعبة زيتون كحل عطيها بنة. يعني هكا الماء كافي تجيك ملبية. نزيد لها des boulettes تاع اللحم. هنا راح ندير صينية تاع قطايف السهرة. طابت جات ما شاء الله. نصب لها درك قطر. انا طيبت القطر. هي باردة القطر سخون ولا العكس. بيتشو. هذه تحلية تاع طبق كما جا ما شاء الله. يعني انا ربي هاد الجريوات بعد ما ربيها نعصرها شوي من الماء، نحط لها البيض ومعدنوس جبن، نقليها des boulettes، نعمل sauce tomate rouge فوقها. انا زدت les boulettes تاع اللحم، حطيت الزيتون، زدت لها شويه ما حطيت لهنا ما بين ما دبات، نحطها طيب. لا ما نحط لهاش طماطم، نخليها بيضة. هذه الشوربه فريك هذه نسخنها برك. صينية ياسر في نفس الصينية، بعد نحلها وندهنها. الطايفة هذه تاع pâtisserie تجي ما شاء الله، مش كيما تاع طرية جديدة. كما تشوف فعلا معقدة لحد شي. نزيد ندهن شوية لي من فوق. نشرب لي الزبدة خاطر درت ياسر، غادي نديرها من فوق. نجيب صحن. ندير من فوق نخليها لهنا. نحيلها شوية زيت. نفرشها، نحط فوق هذا المكسرات. نغسل يدي ونعود. ها كيما شريت انا، شريت كيلو هذا الطل، خبيت الاخر في ال congélateur، وهذا جديد خليته على جنب. انا عندي زوز مرحي، وانتي واش حبيتي؟ حبيتي تحطي فول سوداني حطي. نرش روج برك شوية زين. اللهم تقبل منا يا رب، اللهم اعتق رقابنا من النار يا رب، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب، اللهم انا نحتسب الاجر. كل امر يعني في بيتك تخدمي تدعي ربي ان شاء الله. اللهم انك عفو تحب العفو عنا يا رب، اللهم اعتق رقابنا من النار يا رب، وارحمنا واغفر لنا يا رب احنا وذرياتنا واهديهم الى طريق الصلاح يا الله يا رب. اصلح لنا ذريتنا يا رب، انهم تاهوا مع تيار هاد الهواء تاع الدنيا، وردهم ردا جميلا اليك، رد شباب المسلمين يا رب ردا جميلا اليك. يا رب وتب عليهم يا رب، اصلح ذريتنا يا رب. هذه الصينية تاعي تاع القطايف، ما بين سخنت الشوربة ما يعني مازال قليل برك ويد الأذان بإذن الله. عندي كعبات تاع لوز، عندي هذه جريبات راح نربيها طابت جات ما شاء الله. نصب لها درك قطع طبق كما جا ما شاء الله. يعني انا ربي هاد الجريوات بعد ما ربيها نعصرها شوية من الماء، نحط لها البيض ومعدنوس جبن ونقليها des boulettes، نعمل sauce tomate rouge فوقها.